حلم تاع الناس. بالكم شحال حنا نقولوا centre de préparation. انا même كي كنت صغير بداو يهضروا لنا، ومن بعد في les réunions كنت membre يهضروا لنا زيرالدا، كل واحد فينا كان مشاكله. اليوم التغيير الجذري c'est que رانا au lieu نهضروا عاو ربح وخسر وشحال مليون، رانا قاعدين نهضروا وندعيو en présence des responsables qui nous ont assuré باللي le centre تاعنا sera livré dans le délai qu'il vient d'annoncer. رانا نعاود ونقول باللي راهو باسم المولوديه، وراني انا اللي سينيت، هذا شرف كبير. jamais ما كنت نحلم باللي انا نجي نسيني le permis de construire. l'anniversaire تاع الفريق نتاعنا اللي دار اليوم 100 سنة le 7 اوت. اليوم دار 100 سنه، احسن cadeau اللي نجمو نديروه له، احسن تعريف اللي نديروه، احسن يعني تشريف اللي نجمو نديروه هذا الفريق هو انطلاق الاشغال في نادي تدريب مولودية الجزائر، le centre de préparation du Mouloudia Club d'Alger omnisports. على بالك c'est le plus beau cadeau، هذا هو كيما يقول لك le plus beau cadeau. وهاك تشوف لحقنا حتى وقتاش، حتى درنا 100 ans باش اليوم صح لنا مركز باش نبنيو لهاد centre de préparation تاعنا هذايا وكذا والدنيا. المولوديه التاريخ تاعها يكفي قبل ما الثوره، قبل السياسة تاع الثوره، من 21 الى يوم هدايا الناس ناضلت بدرامها، بولادها، بديارها، بولادهم، بماليهم. الحمد لله اليوم رانا مستقلين. الاول، الفريق الاول اللي حبوا يحطموه c'est المولوديه. لماذا نحطموا المولوديه بالتاريخ نتاعهم؟ parce que التاريخ تاع المولوديه راهو يقلق بعض الاشخاص اللي اليوم هما مازالهم الى يوم هدايا راهم ينبشوا.